شوفي ماشي هذاك الولد راه من حق ولدي ومن حقي، وحنا ما بغيناش نقلعوا لها، تلاقينا معاها. حق ولدك. سير اختي، كاينه المحاكم، كاين القانون في المغرب، ما كاينه السيبه. وعسمعي دابا جا واحد الناس تدخلوا فينا وصالحونا معاها، وقالت لنا راه قالت لي وليت جيت تشوف ولدك، وقال لي راه ما غاديش نقلع لك انا الولد على قبل المرحومه، خليه عندك، ولكن ولدي نبدا نشوفو ونخرجو ونجيبو عندي للدار. قالت لي ما يمشيش عندك لداركم، تشوفيه في الباب وتمشي بحالاتك. قال لها واخا. ما كاين قانون، شوف الحاجه، كاين قانون بالنسبة لشكون غادي يربي. كاين مادام ان الاب ديالو كاين في الحياه، فهو اللي عنده الاولوية على جداه. الله يرحم لك الوالدين، الله يستر عليكم، هذا كتقول لك كلمة الحق. هذه ما كاينش فيها نقاش. هذيك هضره خاويه، كاين شي حاجة تما ما بايناش. ما عرفتش اختي، قالت لنا جريو طوالكم، ما عرفتش شكون. ما عرفت اختي، ما كاينش، ما عرفت اختي. ملي كتموت الام، الولد اللي خصو ياخذ، الاب اللي خصو، شوف، الاب اللي خصو ياخذ الولد. شو راه اسامي، الاب اللي خصو ياخذ الولد. متابعيني الكرام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد غادي نهضروا فيه على واحد الموضوع اللي خالق البلباله، كل مرة كينوض السي تيبو. اي تيبو، انا بغيت نفهم شنو المعنى ديال كلمة تيبو، جاتني بحال شي تيو، بحال شي حاجة ما عند بابا قيمه. فالخوت كل مرة كيطيح ليه التفاعل وكيموت ليه الدعم وكيحس براسو باللي صافي مكروه وبنادم عايق بيه وبنادم ما صارطوش وما ماضغوش. اش كيدير لينا الافلام. وبما ان سلمى الله يرحمها ويواليها برحمة الله تفكات وداها الله عنده ورحمها برحمته من هاد السيد ومن ديك وجه الشر ديال امو، في كل مرة كما قلت لكم كيموت التفاعل. اش غندير ما ندير، اجي بنادم ما بقى كيحمل فيا حتى شي حاجه، انا وليت مكروه، امي مكروهه، عينا نتبحلسو، درت براسي كنصلي، درت براسي كنبكي، درت براسي كنتروحن، درت براسي ما كناكلش. البارح سخف في ال live، البارح الخوت سخف. ايوا ما علينا، اش غندير؟ غنقول لهم ولدي، ولدي في السما تجيبوا ليا ولدي، في الارض تجيبوا ليا ولدي. دار الام سلمى دار ليها عوكه في الدرب وشوهها في السوشيال ميديا ودار فيها زعما راه دخل في اكتئاب. واش ما دخلتيش في اكتئاب؟ كتشوف راسك ما كتصرفش على ولدك؟ واش هذاك الولد محتاج غير كمارت كيجلس يشوف فيها وانت تشوف فيه؟ هذاك الولد راه محتاج ما ياكل، راه محتاج الطبيب. الدري راه عنده السمنة المفرطه، الدري راه غيطلع في حالو في حال مو الا ما عالجتيش بيه، ما عالجتيهش وما كنتيش بيه دابا ما حدو صغير. فالسيد شنو كيدير؟ كيبدا يتراهبن على المتابعين، بغيت ولدي، جيبوا ليا ولدي، ديروا ليا. ناضت الام ديال سلمى، داروا فيها الناس، داروا فيها، غلبوا فيها الجيران، قالوا لها عطية الدري، عطيها لاله الدري. عيات فيهم ام سلمى كتقول لهم بانه الا عطيتو الدري فاكيد غادي يمشي يسعى بيه وراه غادي يمشي يصور بيه، وانا راه ما بغيتش داك الدري يتشوه ويكفي يكفي يكفي يكفي. الام ديالو بقات تابعه هاد كحل الراس وهاد الحمق حتى صيفطها الروضه. فكما قلت لكم الاخوان، خبطوا معكم ديك like. كيما قلت لكم الخوت، عطاتو الدري، عطاتو واحد النهار الدري، ناض داه المرجان، شرا ليه شي تخربيق ما كاينش تما كما كيقولوا، تخربيق ما ساوي حتى شي حاجة وماشي داكشي اللي محتاج الدري. والدري محتاج انه يكون عنده اب اللي كيتقدى ويجيب القفه واللي كيدي للطبيب واللي كيدخل la salle واللي كي واللي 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 واللي. هذه هي الابوة الحقيقيه. فشنو دار السيد؟ مشى كيصور بيه. انا ديتو المرجان، انا شريت ليه مصاصه، انا شريت ليه مسكه، انا شوفوني شريت ليه صنداله ديال البلاستيك، انا هنا مع ولدي. وفي العشية جاب ليه الدري، والدري ضرب به واحد العدد خيالي ديال الفيديوهات، او يصور ليه في خيضاتو او يصور ليه في رجيلاتو، او زعما راني ما كنبينش لكم وجهه ولكن راني كاع الهيئة ديالو صورته من كاع الجوانب وفي كاع les positions. فالام ديال سلمى طبيعة الحال ما رضاتش نهائيا، قالت لي انا عطيتك الدري ككبدتك تشوفو تحافظ عليه، انت شنو درتي؟ مشيتي كتصور به. واخا سيد ولا كيشد هادوك التصاورات كيصيفطهم للناس في الخاص، كيقول لهم بانه تعاونوا معايا على جال ولدي. الناس كتصيفط ليه الكوليات ديال الحوايج من اوروبا، الناس كتصيفط ليه الحويجات من المغرب، الناس كتصيفط ليه الفلوس، كيتعاونوا معاه لاجل انه يعطي الوليد. ولا كيجيب الام ديال سلمى الحويجات الخوت، كيقول لها هاكي راه الناس صيفطوهم. الوليد. ولكن ام سلمى هنا طلعت امراة ومرموره كيف كنقولوا، قالت لي كيفاش انت، واش انت كتسعى بالدري؟ هاد الدري راه ما محتاجش الحوايج ديال السعايه، محتاج منك انك انت تمشي وتخدم وتجيب لولدك، خدم وجيب لولدك، ما تسعاش بالدري، ما تدخلوش معاك في هادشي اللي كدير فيه في السوشيال ميديا وفي التيك توك. هو تيبو كيصحاب ليه انه لا جاب الام ديال سلمى الحويجات ديال الدري ما غاديش تسول على المصدر ديالو، او ما غاديش يهمها الامر، او لا غادي تطمع او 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 وتبقى تعطيه الدري باش الدري يتكساول. ولقى المراة مرموره كيف قلت لكم، ومراة نقزه ما بغاتش هذاك الشيء ديال السعايه. قالت له بما انك انت انا عطيتك الدري باش تهلا فيه وتشوفو وتحن عليه وترجعو ليا، بما انك انت بغيتي تسعى بيه فراك ما بقيتيش غادي تشوفو نهائيا. الا بغيتي تشوف الدري غتجي عندي للدار، غنخرج لك الدري عند الباب تشوفو ويدخل، ما تصورو ما يصورك، خلي الدري بعيد على التيك توك العالم الواسخ. فالسيد ما تقبلش هاد المسالة، وحيت الناس داروا فيه، الناس قالوا ليه كيفاش انت النهار كامل وانت كتقول لينا بانك بغيتي ولدك، ونهار تعطيك السيدة الولد تمشي تضرب به الفيديوهات وتسعى به في الخاص، ماشي معقول. دابا انت ما كتستحقش ان نهائيا شي واحد يوقف معاك ويقول بانه انت خصك تشوف ولدك او لا ما تشوفوش. الناس كرهات الاخوان، الناس ما تفاعلاتش معاه، هي ما يطلب، هي ما يزاوق، هي الاخوان ما يخرج في عينيه ويهدد. وصلات به المرحلة انه يهدد ام سلمى ويقول لها انه لا ما عطيتينيش الدري فانا غادي نمشي وندعيك. قالت ليه خبط راسك مع الحيط، الا ما قدك محامي دير 10، انا الدري كنحافظ عليه من الشهرة المشوهه ديال التيك توك، انا كنحافظ عليه منك انت اللي باغي تبيع وتشري في الدري وتتاجر فيه كيف ما كنتي كتاجر في بنتي. وبطبيعة الحال الاخوان حنا معاها 100%، بنتها الله يرحمها مسكين. انا كنت ضد ام سلمى في مسالة انه من مورا ما توفات سلمى ما كيف كنقولوا ما خرجتش دافعات نهائيا على سلمى، ما قالتش ان سلمى ماتت بالتكميم، ما دخلاتش في داكشي. وبنتها اصلا كانت كتدخل وتخرج في الهضرة الله يرحمها، من مورا ما دارت العملية ما كانت كتخرج كتقول لك بانه لا انا ماشي العملية اللي دارت لي هكا، شوية العملية اللي دارت لي هكا، شوية كذا. فالبنت براسها ملي كانت في الحياة ما كانتش تقدر تدافع على راسها، فكيف يعقل ان الام غندير نلوموها واحد اللوم كبير ونقول لها لا علاش ما خرجتيش ودويتي على بنتك. لكن au moins هاد الام انا متفقه معاها في هاد المسالة، وما عرفتش حتى نتوما الاخوان واش غتكونوا متفقين ولا لا. انا متفقه معاه في انه بنتها كانت في كامل الوعي ديالها وتبعات هذا الراجل في الخريف ديالو، وشافت انه ما سلكهاش، وفي الاخر صيفطها للروضه الاخوان، صيفطها للروضه السيد. وبدل ما يحبس هنا لا الاخوان جاي للدري حتى هو باغي يكمل به. فالام هنا قالت انا بنتي كانت واعية باش كدير وكنت كنصحها وما سمعتش ليا، وشوفوا فين مشات. فهاد الدري اللي ما واعيش وباقي bébé وباقي صغير، الا سمحت لهاد الحيوان حاشاكم انه يدير فيه اللي بغى فغادي يخرج ليا على الدري وغادي يضيع. يقدر ما يصيفطوش الروضة، ولكن تربيته غادي تطلع مخيخه، غيطلع ما بغيتش نقول هذيك الكلمة الخوت، غادي يطلع الدري سعاي من الاخر. حيت شوف الاب كي داير، ودابا هذا اب اش غيعطينا من النتيجة؟ غيعطيك يا سعايه شمكار، يا ديوتي، يا شي مصيبة، يا لوبيا، يا اي مصيبة. فالخوت هاد السلوقي كيف كنقولوا راه محيح الاخوان في الفيديوهات. البارح راه كما قلت لكم دار براسو بانه سخف حالته ويامو، حالته الخوت ويامو. البنات عرفوا راسكم مع من كتزوجوا، عرفوا راسكم راه ما اكثر اشباه الرجال. راه فاش والديك، راه سلمى الله يرحمها والديها عارضوها في هاد الزواج ولكن ما تصنتاتش، وحتى تزوجات وولدات والام ديالها لاخر لحظة ما كتحملوش ومرضات البنت وجرات عليه وما بغاتوش ليها، ما بغاتوش في كاع الاحوال. ولكن سلمى للاسف بقات تابعه قلبها، بقات تابعه الحب. اش من حب ولا ويل، واري لي الا كاين شي معقول، اش من حب؟ واش الحب اللي يخليك تحبيه حاشاك خريه؟ غادي تحبيها؟ راه لي الا كاين شي معقول، لا كاين شي رجوله، لا كاين شي نخوه، لا كاين شي عزه نفس، لا كاين شي كرامة، لا كاين شي كبرياء عند هذا الراجل، لا كاين شي كلمة. اما الحب والنمش لا حول ولا قوة الا بالله. هادشي اللي غادي نقول لكم الاخوان. الصراحة الله يرحم المرحومة. قولوا لي شنو الراي ديالكم في ام سلمى؟ واش هادشي اللي كدير فيه ديال انه تمنع الدري من باه واش معقول ولا لا؟ انا بالنسبة لي كيف ما قلت لكم انا كيبان ليا بلي قرار صائب، لانه هاد السيد باغي يتاجر في الدري من الاخر. السيد باغي يسعب الدري، لانه المتابع اولا الداعمين ديال تيك توك راه ما كيحنوا فيه ما كيشفقوا. كاين شي ناس كيدعموه وما فهمتش انا علاش كيدعموه، علاش؟ واش الفلوس شايطه في تيك توك حتى الدرجة على عباد الله؟ واش بنادم كيخدم فيها وكيلوحها؟ فالخوت نخلي لكم الراحة، ما تنساوش تخبطوا معكم ديك like، تابوناو في القناة.